فاكر عرب لما سألتني زمان إذا كنت قتلت أبوك ولا لأ؟ وأنا ساعتها قلت لك لأ، عارف ليه؟ عشان ما أخسركش. بس أنت بتربي في بيتي وحافظني كويس. شوف يا عرب، أنا زي النار، لو بعدت عنها تاخد فايدتها، لو قربت منها تحرقك وتحولك لرماد زي ما حصل لابوك بالظبط، هو ومحل. ابويا كان راجل غلبان وطيب، ما حسبهاش صح، خدته الجلاله والحميه وراح بلغ الحكومه عنك وهو مش قدك. بس سبحان الله يا جدع، ما جاش في بالك لحظه ان ابن مجد هيكبر وياخد حق ابوه. انت اللي خدتني من وانا عيل صغير وربتني معاك في المغلق، وعلمتني كل حاجه وشربتني الشغلانه وبقيت دراعك اليمين. بس انا فضلت زي ما انا، عرب جلال السويركي، ومصير المائده تتعدل وانا ليا حقين واخدهم، حق ابويا وحق عرب. بس الفرق بقى ان جلال غير عرب. انتوا الاتنين نبته واحده. المهم ان انا بتنفعه. ايوه بس طرحها ده بلان. لا متهيألك، عيب بقى، ده انت راجل ابن سوق وفهمان، امال المعلم ايه بقى؟ ده انت اكتر واحد عارف ان ربك قادر يخلق من ظهر الضعيف الغلبان القوي. وانا ما بالله انا قلت حاجه غير كده، بس يكون في معلومك، يمين بالله ربنا بيحبك عشان نجاك مني المرة اللي فاتت لما الحكومة لحقتك. وانت ربنا غضبان عليك عشان خلصني. خلاصي ده معنى ان هلاكك هيبقى على ايدي. حلاوتك. انا عايزك تضحك براحتك، اضحك للاخر، بس خليك فاكر لما انت ورجالتك اتكترتوا عليا وانا في ضعفي، مع ان دول شويه تلافيت ولا حد فيكم ياكل ويشرب معايا وانا واقف على رجلي وبطولي، انا حلتكم قدام الحكومه وما رضيتش اقول، مش عشان صاين العيش والملح زي ما انت حاسب، لا، عشان انا هجيب حقي بايدي، حق عرب السويركي، ووعد مني هقلب حياتك كلها جحيم. وزي ما انت كنت ناوي تكسرني قدام اهل حتتي، انا هكسرك قدامهم كل يوم. وقابل اللي جاي بقى يا سيدي المعلمين. ماشي يا عرب، مش كل مرة هتسلم الجرة. مفيش نمر بتتعادى يا معلم، كان ليك نمرة عندي وجلت، باقي نمريت أنا بقى، وأنا نمري ما بتجليش، وأنت عارف